فلان عقله تجاري. في كتير ناس بتقول هاي المقولة، وفعلا هاي الجملة مو صدفة. فكرت شي يوم إنه التجارة ممكن تكون موهبة بتبين من الصغر؟ بتلاقي طفل بالمدرسة بدل ما يكتفي بمصروفه مثل باقي زملائه ببيع حلويات بساحة المدرسة، مو لأنه محتاج، بس لأنه عنده فضول وتجربة مختلفة عن الباقي. لو دققنا شوي بسلوكياته منلاحظ شي مثير، عنده حس بذوق الناس، بيعرف شو الأصناف اللي بيحبوها الطلاب أكتر، وبيقدر يختار الأنواع يلي بتمشي بسرعة. غير هيك عنده قدرة يقرب من الناس، يقنعهم، ويحول موقف بسيط لفرصة بيع. النموذج البسيط هاد بيورجينا إنه التجارة فعلا ممكن تكون موهبة تنولد مع الإنسان وبتظهر من عمر صغير حتى قبل ما يدخل عالم الأعمال رسميا. وعلينا لما نشوف هاي البذور بأطفالنا ما نكبتها، بل نشجعها، نساعدهم يطوروا تفكيرهم التجاري وننمي عندهم روح الابتكار، لأنه المستقبل للي بيفهم ال business من بكير. انت كيف بتشوفها، موهبة ولا شي متعلمه مع الوقت؟